جديد. اش من جديد؟ ها الجديد ديال اكادير، شفتو شفتو؟ هنا البلاصة اللي كاينه جهة ساحة الامال، شفتو؟ دار واحد الجريدة الصراحة زوينه، تماك داروا فيه ديال التنس. هانتو شفتو؟ المهم vlog يا البنات معايا، تشوفونا فين خرجنا، فين غادي نجلسوا. الصراحة الجو زوين، الجو زوين. جا تاني فين داروا هادشي ديال ال sport. كنتمنى هادشي يبقى كيما هو وما يتهمش وما يخسرش وما يخسروهش بحال هكا. البلايص هكا الصراحة زوينين، كيكون واحد المتنفس للناس فين يخرجوا، فين يدوزوا وقيت، وحتى كيكون منظر زوين، ماشي بحال كتكون شي حاجة موسخه ولا عامرة بالزبل ولا. هذه هي اكادير الحبيبه. كاين واحد الشجرة اخرى ثاني راه كليه، شتيها؟ كتبان لكم؟ المهم حتى ندور جهتها ونصورها لكم، كتبان من هنا زوينة. هذيك حتى هي كانت غير بحال الطريق كتديك جهة البحر ولا كتهبطك جهة لوطيلات، وداروا فيها هذوك الوريدات تماك. ها هي الاخرى، الصراحة مبادرة زوينه. المهم خليكم معايا بنات، يا بنات يا بنات يا بنات، يلا يلا. حنا مازال ما عرفنا فاش غادي نجلسوا، حقاش جبنا معنا الغدا من الدار. المهم غادي نشوفوا شي بلاصة هكا كيجلسوا فيها الناس، فيها الظل وتكون زوينة، فيها الربيع ونقيه، ونجلسوا نتغداو تماك، ومن بعد غادي نمشيو ندورو ولا ندي الدراري يلعبوا، حقاش ديك الجرده ديال ابن زيدون كنا فيها déjà، يعني شفناها، ما كاين لاش حقاش بعيدة شوية. ايوا صافي هادشي كاين، خليكم معنا. شي حاجة كيديروها في ما عرفتش شنو هي، واش شي سهره ولا كانت ولا كيحيدوا ولا يلا غيديروا، والله ما عرفت. المهم ما عارفه حتى حاجة. حنا جينا هنايا للساحه، كيبانوا لي هاد الشجيرات حنا زوينين، راهما نخيلات فيهم الظل. المهم غادي نجلسوا نفرشوا ونجلسوا باش نتغداو، وديك الساعة الا بان لينا فين نمشيو راه حنا غنمشيو. هادشي اللي كاين البنات. هاكي قلنا انت ديري تلقي الشلحه كاع. المهم نحيدو الحجر. هاري غنشد معاك. الله يرحم والديك. نجيبو ديك الزريبيه ديال العجيبة وصعب وخا ندخل. بلاتي بلاتي نديروها. حنا مشات بعدا الشميشه شويه، كما كتشوفوها الشميشه مشات. صافي مشينا من ديك البلاصه، جلسنا تغدينا هنايا، الصراحة زوين. المهم فكرت بانه هنا اكادير ما فيه حتى شي العاب، صافي قلت غادي نمشي ندي الدراري يلعبوا شوية في انزكان. هاي الطوبيس، شوية في انزكان فيهم دوك الالعاب، ونمشيو تما كيلعب شوية صافي ونشدو طوبيس direct للدار بعدا قريب. المهم خرجنا بدلنا جو شوية الروتين ديال الدار والقنط. والله الدراري بعدا لعبوا شوية في هذا الربيع ودوزنا نهار زوين الصراحه. راه باقي الاشغال في اكادير، شفتوا باقي. نقطعوا الشانطي، يلا زيدوا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. اوب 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 اوب، مع كنصور وكوصايقه البوسيطه بنفس الوقت شوية كتجيني معنكشه. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معانا. الصراحة الجردة زوينة. قليل فاش كنشوفوا بحال هادشي كيجينا عجب. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم حنا غادي نتسناو الطوبيس باش نمشيو لانزكان ان شاء الله. حنا غادي جهة البلاكه.